Hi حسحس. Hello. على فكرة حسحس بدون ايد، خلاص والله. Fine. ازرق. هاي احسن. عصير، بس صور محترمة. لا، كل محترمه، شنو غير محترمه؟ شنو متابعك البارحه، شنو الصور، شنو هاي كل السناب مالك، ما شاء الله. والله حسحس بيفهموك غلط، والله قسما بالله بيفهموك غلط. لان نيتهم مسخه، لان هم يشوفون نفسهم هيك. Guys، والله قسما بالله هذا عصاير الكويت حلوة. حلقي صار ازرق يا ولي. العب العب. اقول ليش تفهمني غلط يا اخي؟ انا ادخل معاه يجيب لي العيد. هسه اللي عندي بالبث كله مسوي، اللي عندي بالبث كله مفك حلقه. طيب، بسأل السؤال. هاي مستحيل، من سبع المستحيلات. حسحس ما يسكت. اقول لك اريد اسال السؤال. اسالني. شوكت تتزوجين؟ ما بتزوج، ما ابي. طيب ليش ما تبين؟ يعني وين ما تقضين وقتك، يعني الباقي من حياتك، يعني ما تريدين؟ راح اجيب العيد guys، خلوني ساكتة، ما كنت راح اجيب عيد، والله كنت راح اجيب عيد. فهمنا وين يروح. تصدقون وش المشكل؟ انه انا ارد بدون ما افكر، اللي في لساني اقطع، هذا المشكلة. طيب، okay. صايرة اشوف اشياء في الحياة مو بحلوة، كل اي رجال القى فيه الهرمونات الانثوية. بس لحظه، يعني انت كم واحد مجربه؟ مو ما تعرفين الهرمونات الانثوية الا تجربين. لا، يعني شو اقول لك، مثلك انت الحين. هاي وين طبت؟ وين طبت؟ سبايدر مان، انت خربشتني في ظهري يا لوسي. والله طلع من السيارة ايوب لوسي. والله هرب. يما لوسي يما. انت مو مربي حيوان، راح يجيب العيد. شنو هو سؤالك؟ بسألك سؤال يا حسحس، ما فكرت تربي حيوانات؟ ها؟ ما فكرت تربي حيوان؟ بلا، فكرت، هذا صاعد وياك. زعما قصفتني، سويت لي قصف، برد لك، بس احفظ صواريك. والله تدرين ايش كثر احبك؟ احبك حب ما مر على انسان. طبعا، لان هرمونات الانثوية بتحب كل الحريم. يلا تشرفنا.